شاف سما مرة ثانية قال hello. يوم هتسوي أكلة عراقية وهي قمر العراقي. نم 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 نم. والمواد هي كريمة طبخ، ونشا، وسنة بالأي سوبر ماركت. هسه هاد كان أكل نشا. وكوبين بالهذا. هسه أحطها على النار يبقى حرك إلى أن يسخن. هسه ورا ما صار حط أسكرة، وهذا على أكل شي، ودقدر 45 minute. هسه ورا ما بكت 45 دقيقة على النار، عفناها ساعة مدبرة، وهسه هاد نايلون فوقها وهدها بالسراجة 4 ساعات. هسه دلعتها من سراجة ورا ما بقى 4 ساعات. وهاي صورة النهائية، وألف عافية. باي.